اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي
الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم